السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل عام وانتم بخير. رجعت لكم بحلقة جديدة وفيديو جديد على أكلة طيبة كتير، هي الكبة المقلية بس بلا لحمة. شلون بقى؟ مثل ما عم تسمعوا. بسم الله الرحمن الرحيم، صلوا على النبي. هي عبارة عن كاسة برغل ناعم حطيناه مع كاسة مي مغلية وخليناه هيك لحاله لحتى ينفش ويشرب الميات كلها. معه بده يجي 3/4 الكاسة طحين، بده يجي معه شوية مي مشان العجن، فلفل أسود وملح وكمون وبابريكا وسبع بهارات. هدول شوي شوي على الماشي، يعني رشه رشه مو كتير. شايفين شلون؟ نعجنها منيح. بعد ما نعجنها بنحطها بالبراد لساعة ساعتين لحتى تبرد، بعدين نشتغل فيها ونحشيها. الحشوة حتكون إن شاء الله بنقلي البصلة بشوية زيت، بعدين بنحط لها الفطرات الفلفل والملح، بس لو في تحتها بنحط لها الجوزات، وإذا بدكم دبس رمان بنحط لها دبس رمان شوية. هلا هدول حطينا الخلطات مع بعضهم، معي ربع كاسة زيت، نحركهم كلهم مع بعض. شايفين كم احلاها صارت؟ لا بعد ما طلعت من البراد ناخذ شقفه بندورها بايدينا، اذا بدكم تبلوا ايديكم شويه مي ونشا كمان بصير. هلا هيك شايفين شلون؟ بعدين بتدوروها شوي على حالها بتصير مثل الاصبع. شايفين شلون؟ بعدين بايدكم هيك بتفوتوها وتساووا مثل الجوره. شايفين شلون؟ هيك بتحطوا جوات الحشوه، بعدين بتسكروها. بوقتها تكون محمي الزيت القلي مشان نقليهم بسرعه. تقولوا ايديكم مثل ما قلت لكم شويه مي خلصت. بدكم تفحصوا الزيت، بزتوا بكباية صغيرة هيك، إذا طفيت لفوق بسرعة معناتها حمي الزيت. حطينا هلا 3 جوا، بدهم شي 4-5 دقايق هي صاروا. هلا بنحط 2 ثانيات. إذا بدكم وحدة ثالثة كمان بصير، هي ثالثة. حطون هيك مشان ما تطرشوا. ديروا بالكم على حالكم. إذا هي كبة مقلية بلا لحمة، تاخذ العال كلها خضروات. إن شاء الله تجربوها ببيتكم تعجبكم، تدعونا ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب دعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا عندكم سؤال ابعتوا لي على اليوتيوب.